اهلا وسهلا بكم في المدرسه في البيت. تابعونا على اليوتيوب على فيديوهاتنا، سبسكرايب، وتابعونا على الفيسبوك لايك عشان نعرف نتواصل مع بعض. ده هو شعارنا على الفيسبوك وعلى اليوتيوب. يا رب كلنا نستفاد ويا رب القناه تعجبكم. السلام عليكم. هنتكلم النهارده عن تطابق المثلثات، مراجعه هندسه للصف الاول اعدادي. يعني ايه تطابق مثلثات؟ ومتى يحدث تطابق المثلثات؟ يحدث تطابق مثلثات اول حاجه، يطابق المثلثان إذا كان ضلعين وزاوية محصورة بينهما في المثلث الأول متساويات لضلعين وزاوية محصورة بينهما في المثلث الثاني. ضلعين وزاوية محصورة في مثلث بيساوي ضلعين وزاوية محصورة في مثلث آخر. القانون الثاني، يطابق المثلثان إذا كانت زاويتان وضلع محصور بينهما في المثلث الأول متساويات لزاويتين وضلع محصور بينهما في المثلث الثاني. يعني زاويتين وضلع محصور بينهما بيساوي زاويتين وضلع محصور بينهما. القانون الثالث، يتطابق المثلثات إذا كانت أضلاع المثلث الأول مساوية لأضلاع المثلث الثاني. وعندنا قاعدة رابعة اللي هي للمثلثات قائمة الزاوية بيطبقوا عندما يتساوى وتر وضلع لوتر وضلع للمثلث الآخر. يبقى القوانين ببساطة، أول حاجة معانا زاويتين ضلعين متساويين وزاوية محصورة بينهما، مساويين وضلعين وزاوية محصورة بينهما، أو زاويتين وضلع محصور بينهما مساويين لزاويتين وضلع محصور بينهما، او الثلاث اضلاع في المثلث الاول بيساوي الثلاث اضلاع في المثلث الثاني. واخيرا بالنسبه للمثلثات متساويه القوائم او مثلثات قائمه الزاويه بيكون فيها الوتر والضلع مساوي لوتر وضلع في المثلث الاخر. تعالوا نحل بعض المسائل. اول مساله معانا بيقول لك اكتب شروط تطابق المثلثين ثم اوجد طول ا ج وقياس ا ب وقياس زاوية ج. تمام. عاوز يقول لك يعني برهن وجود الشروط اللي تخلي المثلث ا ب د بيساوي مثلث ا ج بيطابق المثلث ا ج د. هنقول اول حاجة ا ب بيساوي ا ج وب د بيساوي د ج. وعندنا أ د ده عبارة عن ضلع مشترك، يبقى المثلث أ ب د بيطابق المثلث أ ج د. ومن التطابق بنحصل على إن الضلع أ ج بيساوي الضلع أ ب. الضلع أ ج 6 سم يبقى الضلع أ ب 6 سم. هنا قياس زاوية ب ب 30 يبقى قياس زاوية ج برضه ب 30. نخش في المسألة اللي بعدها. في الشكل بين مع ذكر السبب هل المثلث أ م ب يطابق المثلث د م ج ولا لا؟ تمام. أول حاجة عندنا أ م بيساوي م د و ب م بيساوي م ج. كده عندنا ضلعين متساويين، يبقى ايه؟ الزاوية المحصورة بينهما. هنبص هنا للزاوية 1 و 2 أو الزاوية أ م ب وب وج م د، هنلاقيهم متساويين بالرأس، بالتقابل بالرأس. إذا عندنا ضلعين متساويين وبينهما زاوية محصورة، إذا المثلثين متطابقين. هنا نخش في المسألة اللي بعدها. أوجد قياس زاوية د ج ب. د ج ب عايز الزاويه دي. تمام. اول حاجه هنشوف المعطيات اللي عندنا. المعطيات اللي عندنا بيقول لك هل ممكن المثلثين دول متطابقين ولا لا؟ ايوه المثلثين دول متطابقين. طيب هنجيب الطابق منين؟ اول حاجه عندنا ا ب بيساوي د ج ود ج بيساوي ا ج وب ج ده عباره عن ضلع مشترك، اذا المثلثين متطابقين. طيب هو عايز قياس زاويه د ج ب. قياس زاويه د ج ب بالتطابق بتساوي قياس زاويه ا ج ب.
بس أ ج ب مش عندنا، عندنا هنا زاويتين. طيب قلنا قياسات المثلث الداخلة بتساوي مجموع قياسات المثلث الداخلة بتساوي 180 درجة. عندنا 110 و140، يبقى 180 ناقص 110 و140 يطلع لنا 30، يبقى أ ج ب ب 30، إذا ب ج د برضه ب 30 نتيجة التطابق. نخش في المسألة اللي بعدها. بيقول لك بين أن المثلث أ ب ج يطابق المثلث ه د أ. هل المثلثين دول متطابقين؟ قلنا قاعدة اللي معروفة في المثلث قائم الزاوية، لو عندنا وتر وضلع مساوي الوتر وضلع، إذا المثلثين متطابقين. طيب هنشوف هي القاعدة دي موجودة ولا لأ؟ أيوه موجود. هنقول إن أ ب بيساوي د ه، وأ ج بيساوي أ ه. أ ج اللي هو الوتر بيساوي الوتر اللي هو أ ه، إذا المثلثين متساويين. وطبعا ما ننساش نقول قياس زاوية ج ب أ وه د أ بيساوي 90 درجة، إذا المثلثين متطابقين. ثم استنتج قياس زاوية أ ه د. أ ه د، أ ه د بتساوي قياس زاوية ب أ ج اللي هي بتساوي 56 درجة. وأوجد قياس أ ج. أ ج فين أ ج؟ أ ج أوجد قياس أ د، قصدي أ د. أ د أكيد بيساوي ب ج من التطابق، لأن عندنا ب أ بيساوي د ه وأ ج بيساوي أ ه، إذا ب ج بيساوي د ه بيساوي 5 سم. التطابق سهل جدا مفيهوش أي مشكلة. 4 قواعد قلناهم، هتلاقي كل المسائل بتتحدث عنهم. طبق المعطيات وهتحل أي مسألة.